بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله